إذا السلام عليكم. دونك غنحاولو نكملو على الكور. دونك غنحاولو ندير واحد التمارين ماشي كور. هذا غادي نشوفو واش فهمتو هاداك الشيء اللي درنا في الكور، يعني هاديك 6 ولا 8 د الفيديوهات اللي درنا واش يعني تفهموا مزيان ولا مازال فيهم شي مشكل. دونك التمارين هما اللي غادي يحاولوا يبين لنا واش راني ضابط الكور ولا مازال عندي فيه شي مشكل. اوكي، دونك كيما ديما اللي بغا الكور وما تنساوش تخليو شي ابوني وشي جيم، اللي عندكم شي رومارك بانت لكم شي حاجه غلطه، حيت بزاف د المرات كنغلط في لي فيديو وحتى واحد ما كيقول راك غلطتي هنا ولا درتي هنا شي فوت. دونك راه الاغلاط راه شي بعض المرات كنديرهم مي ماشي بزاف. دونك غير نتوما حاولوا تعاودوا مورايا، ولا بانت لكم شي حاجه ماشي هي هذيك كتبوها في كومونتير باش هكا يكون واحد فهمتي واحد التفاعل فيزيائي كيميائي. اذا اكزرسيس جوج. دونك قال لك دابا هنا كونسيديرون ان سيستيم دو مومون سينيتيك، يعطيني واحد السيستيم ديال لو دو سيستيم انديفيدويال جي 1 و جي 2 وغادي ندرس لاديسيون ديالهم. دونك كيما ما تنساوش كيما لوبجيكتيف ديال هاد لي تيب ديال ليكزارسيس، اول حاجه هو نحدد لي فالور بوسيبل ديال جي. هاد جي لانديس ديال من ديال لو مومون سينيتيك توتال اللي هو جي 1 بلس جي 2. نحدد لو بارامتر ام ديال من هاد البارامتر ديال جي زد ياك، ونحدد لي فيكتور غران جي غران ام، يعني لي فيكتور اللي كيعرفوا غران جي اون فونكسيون ديال لي فيكتور اللي كيعرفوا غير جي 1 و جي 2، يعني ام 1 ام 2. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال نيمبورط كيل اكزرسيس ديال المومون سينيتيك. اوكي، دونك نبداو على بركه الله. دونك هنا بويسك عطاني جي 1 ايتيغال 1 و جي 2 حتى هي ايتيغال 1. غادي نحاول نديرو لي دو ميثود، يعني نخدمو بلا لا ميثود ديال كليبش غوردون، يعني نحاول نخرج لي فيكتور جي ام اون فونكسيون ديال ام 1 ام 2 بلا ميثود ديال كليبش غوردون. اونسويت غادي نحددها بلا دوزيام ميثود اللي قلنا هي اللي ساهله، اللي هي جي بلس جي موان. اوكي، دونك اول حاجه نحط واحد لا ريغل هنايا نسيت ما هضرتش عليها، كان لي نهضر عليها فاش هضرنا على لي كوفيسيون ديال كليبش غوردون. ريغل او لا استيوس يمكن لك تسميها استيوس. دونك هاد لاستيوس هذا هو اللي كيعطيني لو نومبر دو كوفيسيون كليبش غوردون ا كالكولي. دونك الا كان عندك، دونك نحطو هنايا لا ريغل جينيرال. دونك سوا ناخدو واحد جي 1 و جي 2. دونك ام 1 غتكون محصوره ما بين ناقص جي 1 و بلس جي 2 جي 1 هنايا واحد لانديس ام 2. دونك هنا كنلاحظ بان كاين شي مشكل في هاد نشوفو الى لقيت historique va bien éditer la voix. Je pense que c'est la machine. نقص شوية من هاد تكون broche éditer la broche normalement non elle est interdite. Éditer la broche, decrease the size, decrease the size. اوكي ما عرفتش، المهم سير على M2 ما بين ناقص G1 و G2. كنعرفو بأن M قلنا هي بوتي M1 بلس بوتي M2، هادي كنعرفوها ديجا ديمونطرينا في الكود. دونك نفترضو واحد لا سيبوزيسيون، نفترض غير بأن G2 انفيريور ا G1. دونك كنكالكولي واحد لو كوفيسيون G، وغادي نقول إلا كانت M inférieur نديرو لو كا ديال inférieur à G1 ناقص G2، هاد لو كويفيسيون GM غادي يكون هو جوج فوا المينيموم ديال G1 G2 بلس 1. نورمالمون نشرح لكم هادشي علاش. وإلا كان لا فالور ابسولو ديال M supérieur égal à G1 moins G2، هاد GM كنحسبو بهاد القضية هادي، كندير G1 بلس G2 ناقص لا فالور ابسولو ديال M بلس 1. اوكي، دونك هاد اللعيبه هادي، هاد لا ميثود هادي هي اللي غادي تحدد ليا. نحاول نشرق على هادشي. اوكي دونك نتمنى يكون هادشي باين. نشوف شويه. دونك راه باين جو بونس هادشي. اوكي، دونك هاد لا ميثود هادي هي اللي كتعطينا لو نومبر
كتعطي لو نومبر دو كويفيسيون دو كليبش غوردون نو نول. باش نطبقوا على هذا المثال هذا غادي يبان لكم علاش كنهضر. اوكي دونك نحاولوا نطبقوه هنايا. دونك هنايا كنلاحظوا بان نبدا اول حاجه نحسب لي فالور بوسيبل ديال جي كيما ديمونطرينا شنو هما لي فالور بوسيبل. دونك هذه هي لا كيسيون الاولى في التمرين لي فالور بوسيبل دو بوتي جي. دونك دابخي لو كور ديمونطرينا بان بوتي جي كيكون محصور ما بين جي 1 ناقص جي 2 و جي 1 بلس جي 2. في الحاله ديالنا شنو هي جي 1 ناقص جي 2 بويسك جي 1 هي جي 2 دونك زيرو هنايا، وهنايا تكون هي 2. يعني شنو هما لي فالور بوسيبل ديال جي؟ يا اما يكون كيساوي زيرو يا اما الواحد يا اما الجوج. ياك باش كندوز محصور بين زيرو و جوج كندوز من هاد لا فالور لهادي وكنبقى نزيد في الواحد، ماشي تكتب لي غير زيرو و جوج. زيرو زائد واحد هي واحد، واحد زائد واحد هي جوج، ونوقف حيت ما صغار من جوج. اوكي هنا غادي نحاول نمشي مع التمرين نفيكسيو جي. المهم نبداو بالحاله والام. دونك الا فيكسيت جي في الان ولا في 2 معرفتش باش بدينا حنا هنايا فين فيكسينا جي. دونك نبداو بالحاله ديال جي ايتيغال 2 يعني الماكسيموم. دونك الحاله ديال جي دونك ضروري خصك تفيكسي جي عاد باش تبدا تخدم. شنو هما لي فالور بوسيبل ديال ام؟ قلنا ام كتكون محصوره بناقص جوج، ناقص جوج زائد واحد هي ناقص واحد، ناقص واحد زائد واحد هي صفر، صفر زائد واحد هي واحد، واحد زائد واحد هي جوج، ونوقف حيت ام قلنا محصوره ما بين ناقص جي و بلس جي. اوكي دونك غادي نبدا نحسب هاد لو كوفيسيون هذا. نبدا نبداو الا كانت ام نبداو نحسبو بالجي زيرو. دونك نبداو نحسبو الجي زيرو بعدا ولا جي جوج ولا جي ناقص جوج باش ما بغيتوش تبداو. دونك هنا ماشي مشكل يعني انت تختار. الا بديت انا ام ايتيغال زيرو دونك هنايا بلوز او موان دو نفس القضيه. دونك الا كانت ام ايتيغال دو شنو كنلاحظ؟ جوج واش صغار من جي واحد. بعدا شنو هي جي واحد ناقص جي جوج؟ دونك جي واحد ناقص جوج هي زيرو. دونك الا كانت شنو كتقول لي القاعده؟ الا كانت ام لا فالور ابسولي ديالها صغر من جي 1 ناقص جي 2 يعني صغر من الزيرو، شنو كندير؟ كنطبق العلاقه الاولى. الا كانت كبر من هذه كنطبق العلاقه الثانيه. قلنا نبداو نحسبوا الا كانت جي نبداو بليز او موان 2 يعني نفس القضيه حيت قلنا هنا قيمه مطلقه. دونك شنو كنلاحظ؟ الا كانت ام كتساوي زائد ولا ناقص جوج، جوج شنو كنلاحظ الا قارنتها؟ دونك الا قارنتي جوج مع جي ان ناقص جي 2 اللي هي زيرو تجيك هي كبر من الزيرو يعني كبر من جي ان ناقص جي 2. اوكي دونك غادي نطبق العلاقه الثانيه. شنو كتقول العلاقه الثانيه؟ كتقول لك كتحسب جي 1 زائد جي 2 ناقص القيمه المطلقه ديال ام زائد واحد. الا طبقت العلاقه تجيني واحد زائد واحد هي جوج. جوج شنو القيمه المطلقه ديال ام؟ في هذه الحاله ديالنا هي جوج. دونك جوج ناقص جوج هي صفر. دونك شحال كتساوي واحد. دونك اوتوماتيكمون هنا شنو كنقول بان عندي غيكون عندي نحسب غير كوفيسيون واحد. اوكي خصني نلقى ديك الكوفيسيون تا باقي كلشي نول. دونك هذا هو الغرض ديال هذه القضيه هذه. الا كانت ام نبداو بالحاله ديال ام عاوتاني بلوز او موان 1 حيت انا راه عندي درست هذه غندرس دابا ديال ناقص واحد لواحد. شنو هي الجي ديال بلوز او موان 1؟ حتى هي نفس القضيه، واحد كيداير مقارنه مع الزيرو كبر من الزيرو. دونك كنطبق العلاقه الثانيه اللي هي واحد جوج يعني جي 1 زائد جي 2 اللي هي جوج ناقص لا فالور ابسولي ديال ام اللي هي واحد زائد واحد. دونك كتمشي هنا شحال كتساوي؟ جوج. دونك شنو معناتها هادي؟ عندك دو كويفيسيون دو كليبش ا كالكولي. اوكي دونك هادي فاش بغيت تحسب بالنسبه لام زائد ناقص واحد خصك تحسب جوج ديال لي كوفيسيون، هما من بعد غادي تفهموه. هذه غير علاقه
ندرسوا حنايا الحاله الثالثه اللي بقاتنا هي ام ايكال زيرو. زيرو هنايا بويسك هنايا كما كتلاحظوا في القاعده، الا طلعنا للقاعده هنا عندي في القاعده عندي او تساوي، يعني الا كانت هذه خلاص كتساوي زيرو حيت جي ان كتساوي جي دو دونك هذه زيرو، و ام كتساوي زيرو. كنعرف بان ام زيرو كبر من او يساوي زيرو ولا صغر من او يساوي زيرو، يعني بجوجهم صحاح. دونك هنا في الحاله، في هذه الحاله يمكن نطبق العلاقات بجوج، خصني نلقى نفس الريزولتا. الا طبقنا العلاقه التحتانيه شنو تجيني؟ جي ان زائد جي دو هي جوج، ناقص لا فالور ابسوليت زيرو هي زيرو، زائد واحد هي واحد، دونك تجيني جوج زائد واحد هي ثلاثة. اوكي متفقين؟ ولا طبقت العلاقه الاولى شنو كتولي؟ كدير جوج شنو هو المينيموم ديال جي ما بين جي ان و جي دو، شكون اللي عنده الفالور الصغيره؟ هنا في هذه الحاله عندي جي ان هي جي دو، دونك ما عنديش المشكل، يعني الا اختاريتي جي ان بحال الا اختاريتي جي دو، ما خصك تختار. الا كان مثلا عندك الواحد وجوج، يعني جي ان كتساوي واحد وجي دو كتساوي جوج، شنو هو المينيموم هنا؟ غتاخذ ديال ان، غتعوض هذا المينيموم بان. في هذه الحاله ديالنا هي واحد حيت بجوجهم متساويين، دونك كتجيك جوج في واحد زائد واحد شحال هي؟ هي ثلاثة. دونك كما كتلاحظوا بالنسبه للزيرو الا طبقتي العلاقه الاولى ولا الثانيه كتبقى لا غولاسيون صحيحه. دونك شنو يمكن لي نقول؟ دونك زيرو كيساوي ثلاثة، شنو معنى؟ شنو معناتها؟ يعني ندير 3 كويفيسيون ا كالكولي. اوكي دونك دابا غادي نبدا الحساب باش تزيدوا تفهموا هادشي. دونك غادي نبداو نديرو، نطلع لهاد الطاشي شويه. اوكي